افضل خيار الك بتنظيف البخار هي البخاريه من شركة امبليوم الاصلية والحصريه. تعالوا شوفوا لي البخار مالتها، صلوات على محمد، شوفوا لي قوة البخار مالتها شلون قوي وعملاق ويخبل. لا وفوق هذا ضايف لك هذه القطعة اللي هي تعتبر مثل الماسحه البخاريه. انزل لي هنا وشوف لي هذني الطقع اللي موجودات وشلون راح انظفهن. شوفوا لي ضخ البخار مالتها شلون مرتب وكلش قوي، وشوفوا لي الطقع مال الاحذية تكرمون بالقاع. باوع باوع، صلوات على محمد، ترجع لي السيراميك يلمع كأني تو جايبه من المعمل مال السيراميك. تعالوا خلينا نشوف باقي التفاصيل. واللي يميز هذه البخاريه ايضا مو مثل باقي البخاريات الغراض تفترين بالكرتونه وتجيبين، كلهن يجن بداخلهن، بس تضغطين على الزر من هنا وتشيلين البخاريه تطلع لك وكانها ما جنطه كاملة متكاملة من العدد. هذه لتنظيف التخم والاثاث والكراسي وكل الاقمشة، هذه للتنظيف المباشر والزوايا الضيقه، هذه لتنظيف الدهون الصعبة او كذلك حتى دهون المحركات مال السيارات، هذه ايضا لتنظيف الدهون مال الطباخات، كذلك حتى ضايفين لك شركة امبليوم واشرات احتياط في حال الواشرات مال الطبخ تلفن وقامن يعبرن بخار كلش مرتبه وحلوه. ايضا حاط لكم هذه الوصلة الاحتياط بمكان هذه الوصلة الثانية، شوفوا لي وصلتين تجي وياها، سعرها كلش حلو وكلش مناسب، ومثل ما تشوفون الدفع مالتها. تعالوا شوفوا لي البخار شلون مرتب من شركة امبليوم، كل شيء اصلي وحصري وجديد حصلوه. سارعوا بالحجز قبل نفاذ الكمية والتوصيل لكل محافظات العراق.